الجارة نتاعنا قتلت أمي. الجارة نتاعنا كنا كيف الأخوات، كلينا مع بعض ومشينا للسكولة مع بعض، وكيف قالوا تما حرب يلا تعالوا نقتلوا اليهود، دخلوا وقتلوا، ما باوش يقتلوا أمي. أمي قالت لهم أنا نقول للبوليس شكون قتل، قداش قتلتوا ناس. قالوا لها انت حاب تقولي شكون قتل، نقتلوك حتى انت، وقتلوها. انا اسمي شوشانة وعمري اليوم 80 عام. كيف بدا الحرب كنت عمري 3 سنين. وفي عمروس. وين عمروس؟ عمروس بحدا طرابلس في ليبيا. في ليبيا. أمي قتلوها العرب، جاو ذبحوها هي واختها وبنت اختها، ذبحوهم الكلية. أنا كنت على الفراش، أختي كانت في الخزانة، كان عندنا خزانة. خدات خويا حطت له محرمة في فمه وباش ما يبكيش، وانا خلاوني على الفراش. جاو العرب حبي يذبحوا، قال نذبحوا البنت الصغيره هذه، قالوا لا خليها تعال نذبحوا الكبار تموت هو من الجوع. خلاوني على الفراش ومشاو. كيف مشاو اختي سمعت سكات، طلعت من الخزانه وخذتني ودخلتني الخزانه. أنا نعرف اللي سكننا حوش جديدة، بنا بويا حوش جديدة وبنا مخزن. وقال المخزن هذا كيف نحط فيه البضاعة اللي نشري ونبيع. كيف صار الحرب دخلوا المخزن هذا، ما راوش العرب، ما قتلوش اللي كانوا في المخزن، قتلوا كالي راهم في الطريق، في الفراش، في الحوش. دخلوا الانجليز وقالوا لهم، قعدوا يجروا في العرب يعني يطلعونا احنا باش ما يقتلوناش. طلعت اختي من الخزانه، صابت امي مذبوحه وخالتي مذبوحه وبنت خالتي مذبوحه، وحنا كنا 3 اخوات، 2 بنات وولد. طلعوا الكليه ما عرفوش يعملوا، جاو قالوا كيفاش يعملوا، كيفاش يخليوهم بنات، وانا كنت ولد 3 سنين ما عرفت شي. قالوا نخليهم في العمروس. بويا كان طواف يمشي من البلاد لبلاد يبيع البضاعة ويجي. كان ما قدرش يجي من جربية، كان يطوف على الحصان، ما قدرش يجي من جربية، كان الحرب. جا الحوش عربي عاونوا، قالوا تعال انت صاحبي تعال نطلعك. طلع ابويا من غادي وجا الحوش، نصب امي مقتوله والجيران مقتولين وانا نبكي، وخلاونا الكليه هايده بس. خلاونا قعدنا سكننا في عمروس، وقعدنا حتى نجا واحد قال لبويا تحب تعرف من عمروس نرفعك البلاد ما قالولوش إسرائيل، قالوا له فلسطين. قال كما تماش حرب رفعونا. قالوا تمشي في البابور. قال ما تحبوا تقولوا لي انا نجي وانا وصغاري. قالوا بنتك ما تقدرش تركب في البابور، عندها تراكوما، عندها مرضى في العينين، تقعد في السبيطار. خلاوني قامة قداش نهار في السبيطار، وجا بابور تاني ركبنا فيه ومجينا لإسرائيل. بويا غادي ما قدرش يربي خواتي، كنا راس جارة نتاعنا
راجلها مات حتى هو ذبحوه، عندها بنت وحدة تزوج عليها، وقعدنا بنتها وإحنا ثلاثة 4 صغار تربي فينا غاديك حتى نجينا لفلسطين. جينا لفلسطين عطاونا قالوا لنا نزلونا في حيفا، وبعدين ما عادش تعلمت، ما كانش عندنا قوة نتعلموا. بويا ما كانش عنده فلوس، واحنا اللي جبنا الفلوس عطينا لبويا باش يصرف علينا ويشري لنا حوايج كانوا يبعثونا من الناس الخشانة، كانوا عندهم حوايج نتا صغارهم كانوا يبعثوا لنا ويعملوا لنا السرة ويبعثوا الحوشنا، وكنا فرحانين. جابوا سرة حوايج نلبسوا، وانا نختار روبة وخويا يختار قمجة وفرحانين في قلبنا الكل فرح. كيف ركبنا في البابور قالوا لنا مشوا غزالة ما تماش سامي غزالة، طبحوا عليها شوشانة، وبويا خاف يقول ما نحبش، قال باي حتى منين مات وطبح لي حتى شوشانة ما طبح ليش غزالة، خاف. كانوا نية الناس ما عرفوش يوقفوا على نتاعهم اللي يقولوا لهم باي. شو صار؟ اليوم أنا فرحانة ونشكر الله، عندي 6 صغار وكبروا وتعلموا في السكولة ويخدموا في المهندس وكبروا وفرحانين، ونشكر الله ونحمده. عمري 3 سنين كنت ما عرفتش اللي نعيش ونحضر اليوم هذا، ونشكر ربي وربي يخلي صغاري، ونشكر ربي حتى نموت. اليوم انت تريدي ترجعي تزوري ليبيا اذا ممكن؟ لا، ما عنديش ما نعمل غادي، شو عندي نعمل؟ حتى قبور امي بيطح ما تماش. ما بدك تشوفي عمروس؟ لا ما ريتش حاجه بايه غادي، ما ريتش حاجه بايه. شاحمنا نرى غادي اللي قتلوا امي ما نتفكر شيء من غادي. امي ما تفكرتها. كان في حرب 6 أيام، خالتي جات من عمروس جابت تصورها نتا امي، ريت امي وجهها تفكرت كيفاش كانت امي. Like a bird on a tree, I'm just sitting here